يعني اخوي خطاب، اللي يعرفني، انا ما قلت لك ما جاي ابرر له. يعني هذا الحكي، الاجهزة الامنية بعمان تعرف منو سلطان. راح اقول لك شغله ما حد يعرفها، ترى انا اللي بلغت، انا اللي بلغت. كيف؟ انا قعدت من النوم صورت فيديوهات، 21 فيديو، ظليت اسمع الاصوات والطلقات، اسمع الاصوات والطلقات. الفيديو تبع الحادثة اللي صارت بعمان؟ اي، تبع الحادثة صارت بعمان. خابرت على واحد بالامن، صديقي وهم منطقتنا، قلت له: ابو خليل، يعني شنو هاي اللي صاير؟ قال: والله اكو ناس بيجي، هسه الموضوع غامض. قلت له: عوف الموضوع غامض، هاي الاصوات اللي بالفيديوهات انا اعرفها. قال لي: شلون؟ قال لي: شلون؟ قلت له: انا اعرف هاي الاصوات. واحد، اثنين، ثلاثة. يعني انت اللي بلغت عن الحادثة وانت اللي اعطيت معلومات؟ انا اللي اعطيت معلومات، واني اكثر واحد متضرر بهاي الحادثة. بفعلها وبتفاصيلها. لكن مو اسكرها، لكن الوالد ما استلم الجدل. هذا الموضوع يقهر، هذا الموضوع يقهر، هذا الموضوع مو سهل، هذا الموضوع.